السلام عليكم كاع les gamers و les gameuses. اليوم معكم تايجر جيمر. اليوم غادي ن présenter لكم حاجة تسمى Rocket League. خليكم معايا تشاو. Bon دروك يعطيونا زوج تاع les équipes، نختارو يا ال bleu يا ال orange. انا ندير auto بلا ما نقعد نحوس في عقلي. صراحة جو شباب عجبني، ظريف مليح، graphisme فيه شباب كما راكم تشوفوا، قادر تعمروه ما يركبش بزاف، يركب 1 جيجا. اللي بغى يعمره يعمره، ما يعمرلكش ال disque dur ما والو. وانا صراحة نلعبها في Windows 10، مش لعبه في Windows 7 ولا 8. Windows 10 على بالي بلي nouveauté شوية، وكان كاين شحال من بنيادم قالوا الا نديره ولا ما نديرهش. انا نقول لكم ديروه، شباب مليح. اللي عندها problème مع les lags يلاقي ولا les jeux ولا يديره normal، شغل يعاون ال jeu تاعك، يعاونك باش تلعبه غاية وكلشي. يا ليه صاحبي ليه استمسكين. روح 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 هاك ليحة فرك دايها. ليحة لا انا يفسح. Défense، وين راه défense؟ مليحة هكاك، روح زيد طلع بيها كمل خيرك. نتسناها منا. هاي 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 اي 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 بيت الاول معليش. خطفها لي. Dommage. يخرج la défense، ما تقعدش بايت في الجول. اوه شابه. مسكين قاس صاحبه من هنا. انت قصتني ثاني من هنا، انت كاع شكعتني. ماركا طير لي. لا ما ديهاش من هيه. لا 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 30 secondes ما قدش. تحرموا علينا. عندك يماركيها صاحبي، عندك. جيبها مني. ربحنا معليش. ربحة شابة. Bon l'épisode تاع اليوم خلاص هنايا، نتلاقاو في épisode واحد اخر. ايا bye bye ciao.